مرحبا، أهلا وسهلا فيكم بقناتي مطبخ رولا. وصفتنا لليوم هي الطنبورة. نحن بحلب بنقولها طنبورة، وفي ناس بيقولوا لها لوبيا. عندي هون وصفتنا لليوم تحتاج باقة سلق وربع كيلو لوبيا حب. شايفين كيف شكلها بشهي مع عصرة ليمونة، والطعمة ولا أروع من هيك. وبالشتاء هي أكلات الشتوية هاي نحن عنا. وإذا عجبتكم الوصفة لليوم ما تنسوني بلايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد. عندي هون باقة سلق فرمتها وغسلتها منيح وحطيتها بالمصفاية حتى تصفي المي منها. هلا بعد ما صفيتها حطيتها أسلقها، بس ما بنضيف عليها مي أبدا أبدا، لأنه هي بيطلع منها مي. بنغطي عليها بس لحتى تنسلق شوي، ما بدها كتير، شغلة 10 دقايق ربع ساعة بالكتير. عندي هون خلصت سلق، حطيتها على المصفاية تصفي ميتها كمان حتى أحضر للقلية. عندي هون أنا نقعت اللوبيا قبل بيوم، هلا بدي أحطها على الغاز أسلقها لحتى تستوي. عندي هون هلا بعد ما سلق حطيتها على النار عم تنسلق، قربت تخلص. ما بدي الحبة تهتري كتير، مجرد ما استوت رح أطفي عنها. هلا بدي أحضر للقلية. القلية بنحتاج هون لحط معلقتين سمنة كبيرة، وأنا محضرة توم ودقيقته كمان. هي بتحتاج توم وكزبرة ولحمة. هلا بعد ما دابت السمنة عندي بدي أضيف التوم. عندي هون معلقة توم كبيرة، أنا حطيت هون معلقة ونص توم. بدي أقليهم لحتى يصير عندي التوم، يعني ما بدي إياه يكون ذهبي، لا بس يقليه، لأني بدي أحط فوق الكزبرة. بس صار عندي هيك بدي أضيف عليهم معلقة كزبرة كبيرة، كزبرة يابسة. يلا بلش يصير عندي التوم لونه ذهبي. هلا بدي أضيف معلقة كبيرة كزبرة يابسة، بدي أقليها كمان شوي وبعدين أضيف عليهم اللحمة. هلا عندي هون ربع كيلو لحمة. أنا لأني كمية السلق عندي مي كتيرة فما بتحتاج لحمة أكتر من هيك. بدي أقلي اللحمة والكزبرة منيح. بدي أضيف عليها معلقة صغيرة ملح. بدي أضيف عليهم كمان معلقة صغيرة بهار. هلا بدي أقلي اللحمة منيح مع الثوم والكزبرة، وبعد هيك بنضيف السلق عليهم. هلا بعد ما قليت اللحمة والكزبرة ضفنا السلق عليهم. بدي أقليهم مع بعض. وصفة كتير سهلة وطيبة، وعن جد كتير طيبة. هلا بدي أقليهم شغلة كمان ما بتاخد معنا تقلي كتير، 10 دقايق مو أكتر. هلا بعد ما قليت تقليبتين بدي أضيف عليها اللوبيا اللي سلقتها. مثل ما قلت لكم ما بدها تقلي كتير، شغلة 10 دقايق بالكتير، يعني ل 12 دقيقة. بنقلبهم مع بعض وبتكون جاهزة للتقديم. عندي هون خلصت الطنبورة، نحن بحلب بنقولها طنبورة. أنا جاد ضفت عليها معلقة ملح لأنه لقيتها ناقصة ملح. هلا هون اللوبيا صارت جاهزة للتقديم. هاي النتيجة النهائية، وإن شاء الله تعجبكم
وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوني باشتراك ولايك وشير وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد. وصحتين وهنا، يعطيكم العافية.